السلام عليكم، معكم الكولي. اذا كنت اول مره تشوف قناتي فانا انزل قصص واقعيه ومواضيع مثيره للاهتمام، فاذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدا. بالبدايه قبل ما نبدا مقطعنا اليوم حاب اتكلم لكم عن شركه اسمها TCL Global. هالشركه هذه تقدم لكم خدمات استشارات التعليم، يعني يطلعون لكم قبولات دراسيه للطلبه اللي بيدرسون بالخارج في بريطانيا او امريكا. الفكره ان اللي سووا هالشركه هذه هم طلاب خريجين من بريطانيا وامريكا، ويقولون ان ما حصلوا احد يساعدهم بدايتهم، فلذلك قرروا انهم يسوون هذه الشركه علشان يزيلون كل العقبات عن الطلبه بالمجان. فراح تحصلون عندهم عقود مع جامعات بريطانيه وجامعات امريكيه، والخدمات اللي يوفرونها للطلبه هو انهم يساعدون الطالب من قرار دراسته في الخارج، من اول ما يقرر انه يسافر يدرس بالخارج سواء كان بيروح بريطانيا او امريكا الى وصوله واستقراره. فخدماتهم هي تسجيل الطالب في الجامعات، مساعده الطالب في اختيار التخصص المناسب له، تقديم استشاره بافضل الجامعات المناسبه لتخصص الطالب، توفير دورات آيلز اونلاين للطلبه، يساعدون الطالب باستخراج فيزا، وكذلك يساعدون الطالب في اختيار السكن قبل ما يسافر الطالب، لان عندهم تعاون مع مكاتب عقاريه بالدول هذه، ويوفرون حق الطالب المواصلات من المطار الى السكن في حال إذا اختار السكن عن طريق هالشركة TCL Global. وكذلك شركة TCL Global تربط الطلبة مع بعض إذا كانوا بنفس المنطقة عشان كل واحد يساعد الثاني. الحين خلونا من هذا الكلام كله، خلونا ندخل بالمهم. هالسنة شركة TCL Global مسوين عرض للطلبة اللي راح يقدمون عن طريقهم. أي طالب يجيب الدرجة المطلوبة للجامعة أو معهد اللغة ويقدم من خلالهم راح يدخل السحب على تذكرتين سفر ودفع إيجار الشهر الأول عن طالبين ولابتوبين وآيبادين. آخر يوم للتقديم راح يكون 29/8. وفي معلومة مهمة لازم أذكرها، أن شركة TCL Global تقدم لجميع الراغبين في الدراسة ببريطانيا أو أمريكا لجميع الجنسيات، سواء الطلبة والطالبات كانوا من دول مجلس التعاون أو من جنسيات أخرى. وكذلك أي طالب أوراقه مو كاملة أو ما عنده آيلز يقدرون يقدمون له من الحين ويحجزوا له مقعد بالجامعة لغاية ما يستكمل أوراقه. فبس الحين خلينا ندخل بقصتنا اليوم. في ولاية نيويورك الأمريكية وتحديدا في منطقة بوكسبي انتشر خبر مروع في الإعلام. الخبر كان مرعب لسكان المدينة. هالخبر يفيد بأنه تم العثور على بيت يحتوي على الكثير من الجثث لأشخاص مفقودين من مدة، وحصلوهم مقتولين بطريقة جدا مرعبة. والأسوأ هو أن القاتل ترك للشرطة هدية بسيطة عبارة عن أكثر من 800 شريط. هالأشرطة تكفل بمشاهدتها عميل في الشرطة الفيدرالية، وعن طريق الخطأ زوجته قدرت تشوف نص ساعة من هالأشرطة، وبعدها زوجته دخلت في حالة نفسية جدا سيئة لمدة سنة كاملة. شنو قصة هالأشرطة؟ وشنو صار بمدينة بوكسبي بهذاك الوقت؟ خلونا نتابع مع بعض الأحداث من البداية. في مدينة صغيرة مثل مدينة بوكسبي نادر ما تسمع عن حوادث أو جرائم قتل مخيفة، بحكم أنها مدينة هادية وعدد سكانها قليلين، فمن السهل على الشرطة أنها تسيطر على الأوضاع. ولكن هالشيء تغير بيوم واحد، اليوم اللي تلقت فيه الشرطة مكالمة من أم قاعدة تصرخ وتقول أن بنتها الصغيرة جينيفر انخطفت. I think somebody took her. Like who? I don't know who. Out of the yard. There's blood out there. Please, do something. Do something. Do something. Somebody took her. Well, if it's a missing person, we have to wait 24 hours. No, there is blood. There is blood out there. Send the police now. تقول الأم أنها تركت جينيفر بالحديقة قاعد تلعب، وفجأة سمعت صوت غريب، ولما طلعت ما لقت إلا دم بنتها على الأرض. كانت هذه بداية الرعب في مدينة بوكسبي، ومع الأيام ازداد عدد البنات المفقودات، والشرطة ازدادت حيرة. الخاطف أشبه بالشبح، كأنه شبح ما حد يشوفه وما حد يتوقع ظهوره وما يترك وراء أي دليل. الشيء الوحيد اللي تركه للشرطة هو الأشرطة، واللي كان يوثق فيها جرائمه كاملة بالصوت والصورة من نقطة الاختطاف وحتى اللحظة اللي تلتقط الضحية أنفاسها الأخيرة. تبدأ الأشرطة بالجريمة الأولى. نلاحظ بالفيديو أن رجل مجهول وقف سيارته عند أحد البيوت، ولفت انتباهها طفلة صغيرة كانت قاعد تلعب بحديقة المنزل، وبدأ يسألها عن اسمها ويحاول أنه يتكلم معها بلطف، وهي تتجاهله وتقول له أنا ما أكلم غرباء. وفي لحظة صمت نلاحظ أن الكاميرا تلف في الاتجاه المعاكس، ونسمع صوت قوي جدا، صوت ضربة قوية.
وبعدها اختفى صوت الطفلة. وبهاللحظة قدر المجرم انه ينال من ضحيته الاولى وهي الطفلة جينيفر اللي ما حد كان يعرف مصيرها او شنو صار لها بعد هالحادث. عملاء الاف بي اي حللوا هالشريط على امل يوصلون لاي خيط ممكن يوصلهم للمجرم، فاللي كان ماسك قضية هالاشرطة هو مايك موواكس. مايك هو محلل الشخصيات متقاعد في المباحث الفدرالية. يقول مايك ان المجرم نفذ جريمته بغضب شديد وكأنه تعرض لشجار قوي او مشكلة كبيرة وما قدر ينتقم، وبعدها قرر انه يطلع ويقتل اول شخص ضعيف يشوفه قدامه. فهذا اللي يعتقدون انه صار. فبعد كم يوم اكتشفوا جثة الطفلة جينيفر على بعد 20 قدم من مكان اختطافها. الشرطة استمروا بالتحقيق ظنا منهم انها هي القضية الوحيدة، ولكن للأسف جينيفر ما كانت هي الضحية الوحيدة. على أحد الطرق السريعة تعطلت سيارة رجل كان بروحه وظل ينتظر المساعدة، وبهالوقت مرت عليه سيارة كان فيها شخصين رجال وزوجته، وسألوا هالرجال هذا إذا تحتاج مساعدة أو نوصلك، وطبعا وافق الرجل وطلب منهم إنهم يوصلونه لمحطة بنزين قريبة. ولما قربوا إنهم يوصلون من هالمحطة صار شيء غير متوقع. في الواقع هالشخص سيارته ما كانت متعطلة، ومحطة الوقود اللي دلهم عليها هي أصلا منطقة مهجورة. قرر المجرم انه يسوي هالحيلة فقط عشان يقدر يمسك ضحيته الثانية، وبعد ما قدر يتخلص من سائق السيارة بدأ يخنق زوجته بإيد ويصورها بإيد ثانية. وبحسب كلام المحققين هالشيء ما يسويه إلا مجرم محترف أو متدرب على هالحركة من قبل، لكن الصورة الحين بدأت تصير مشوشة شوي. في الجريمة الأولى تبين انه مجرم مرتبك وغير منظم وسوى جريمته بدافع الغضب، أما الجريمة الثانية فيها نوع من الدقة والتركيز، وهذا الشيء اللي خلى التحقيق في هالقضية أصعب. هو اكتشاف جثة أخرى بطريقة غريبة لما اعثرت الشرطة على أجزاء من جسم بنت اسمها إليزابيث جاكسون. إليزابيث كانت تسكن في مقاطعة على بعد 100 ميل وكانت مختفية من فترة طويلة. الشرطة اكتشفت جسدها في مدينة باتنم وراسها وإيدها في مقاطعة بروم، يعني الجسد بمكان والراس والإيد بمكان. فكانت هالخطة فيها احتراف من المجرم لإخفاء الجثة، لأن الشرطة راح تحتاج مثلا 5 سنوات ما بين عثورهم على الراس والجسد والتعرف على الجثة المشوهة، هذا غير صعوبة معرفة مكان القاتل أو مكان حدوث الجريمة. وهالنقطة بالتحديد تبين لنا أننا قاعدين نتعامل مع مجرم محترف من الدرجة الأولى، وكذلك مجرم يفهم بالتحقيقات ويعرف شنو هو قاعد يسوي بالضبط علشان يقدر يضلل الشرطة. وبالفعل الأدلة كانت متضادة وحتى الأشرطة كانت مفككة وملخبطة، وهذا اللي يخلي القضية معقدة أكثر. بعد فترة اكتشفت الشرطة تسجيل لكاميرا مراقبة في محطة بنزين ظهر فيها المجرم بسيارته المعروفة وهو يسوي إشارات غريبة بإيده. الشرطة استنتجت أن هذه رسالة مبطنة من المجرم للشرطة، لأن المجرم كان يطالع بالكاميرا، فلما تمت ترجمة هذه الإشارات اتضح أنه يقول كلمة البيت الأحمر. شنو يقصد بالبيت الأحمر؟ البيت الأحمر هذا مكان يبعد 3 أميال عن محطة البنزين هذه اللي تم تصوير الفيديو هذا فيه. وبسرعة اتجهت سيارات الشرطة لهالمكان وبدأوا يفتشون، وما كانوا يدرون أنهم راح يكتشفون أبشع شيء ممكن يشوفونه بحياتهم كلها. اكتشفت الشرطة جثة مرة عشرينية وكان بداخل بطنها راس إنسان. المنظر كان حيل مرعب وبشع ويلوع الكبد. فبعد تحليل الجثة اكتشفوا انها ترجع للزوجين اللي وقفوا سيارتهم عشان يساعدون هذا الرجال وطلع هالرجال هذا مجرم. والابشع من هذا هو ان الاشرطة عرضت هذه التفاصيل كلها واتضح فيها ان المجرم خذ راس الزوج وحطه داخل بطن الزوجة وخيط البطن، والمرة كانت حية. الأشرطة كلها بلاوي. نكمل. الشرطة والاف بي اي قاعدين يبذلون أقصى جهدهم عشان يجمعون معلومات عن المجرم، وعلى الجانب الآخر كان القاتل الحر في المدينة ويخطط لضحيته القادمة. وفي إحدى الليالي تلقت الشرطة مكالمة من والدة بنت اسمها شيرل. بهالاتصال الأم كانت منهارة وقالت أنا كنت مسافرة أنا وزوجي لمدة 2 أسبوع وتركنا بنتنا شيرل اللي عمرها 19 سنة بالبيت، ولما رجعوا البيت ما حصلوها وما لقوها بأي مكان. بدأت الشرطة عمليات البحث عن شيرل والتحقيق مع الأشخاص اللي لهم علاقة فيها. وتقول صديقتها ان قبل 3 أيام من اختفاء شيرل كانت تقول شيرل احس بشعور غريب، احس كأن في شخص قاعد يراقبني او يتتبعني. والسؤال هو هل كانت شيرل هي الخطة التالية للمجرم؟ الى الان ما ندري، لكن اللي اكتشفته الشرطة ما كان يبشر بالخير. بعد البحث المتواصل اكتشفت الشرطة جثة شاب اسمه تيم. Victoria and James Dempsey returned home after leaving their 19-year-old daughter, Cheryl Dempsey, alone for the weekend. When they returned, they found Cheryl missing and her boyfriend, Tim Surrey, brutally murdered.
هالشاب هذا هو صديق شيرل، وعلى الأغلب كانت معاه بنفس اليوم لأنهم حصلوا أغراضها موجودة بالشقة، لكن ما كان في أي أثر لشيرل أبدا. ويقول الشرطي أدغار إنه بسبب شناعة مقتل تيم فقدوا الأمل في الوصول لشيرل وإنها تكون حية، أكيد راح تكون ميتة. كانت جثة تيم مقطعة، وما أحتاج أقول لكم الراس شنو كان، يعني تفاصيل ما بنتكلم فيها. اللي قتل تيم ما كان قاتل عادي، بل كان وحش مخيف. ومع مقارنة أحداث الجريمة مع الأشرطة نقدر نستنتج إن القاتل خطط لجريمته بحذر علشان يقدر يضلل الشرطة، وإن شيرل كانت على حق لما حست إن في شخص قاعد يراقبها. وبالكلام عن الأشرطة خلونا نرجع لأحد المقاطع الغريبة اللي صورها المجرم. في المقطع اللي الحين طالع قدامكم راح نلاحظ سوء الحظ للطفلتين اللي بالفيديو لما طقوا على باب هالمجرم وعرضوا عليه إنه يشتري منهم كوكيز. وهني ضحك المجرم وحس بإنها فرصة وجته، فعرض على الطفلتين انهم يدخلون البيت، وكانوا مترددات، لكن اسلوبه البريء قدر يقنعهم بانه شرطي وما في مشكله اذا دخلوا البيت، المكان راح يكون امن. وبالفعل الطفلتين دخلوا البيت، وبدا المجرم يسالهم عن اماكن بيوتهم، واذا قالوا لامهاتهم انهم طالعين او لا او وين بيروحون، وبدا يمهد لجريمته. وقال لهم انه عنده راكون في القبو تحت اذا حابين يشوفونه. وطبعا كلنا نعرف شنو راح يصير بالقبو. وفجاه قطع حديثهم صوت غريب، وهني توتر المجرم وقال ان سبب هالصوت هذا هو ان التلفزيون شغال. بدت واحده منهم تحس بعدم الراحه وطلبت انها تمشي، والاكيد انه مو من السهل انك تطلع من بيت سفاح، بالذات مثل هذا السفاح. عملاء الاف بي اي كانوا يتابعون هذه اللقطات وخايفين من الشيء اللي ممكن راح يشوفونه، بس الغريب هالمره ان المجرم ما رفض انهم يطلعون، عادي قال انتم تطلعون اطلعوا، وخلاهم يروحون بسلام. وفي نهايه المقطع تظهر لنا دميه غريبه على الارض، وبدا المجرم يتكلم مع هالدميه باسلوب مخيف. Sounds like something got loose down there. I'm sorry, Master. I thought that it was tight. You felt pity for it. You tried to let it go. No, Master. I would never betray you. This is your fault. في الحقيقة ان هذا ما كان الظهور الاول لهالدمية في اشرطة المجرم، لانها طلعت كذا مرة، ومع تتبع الاشرطة تم اكتشاف ان هالدمية هي بالاساس البنت المفقودة شيرل. شلون؟ خلونا مع بعض نرجع بالزمن الى اليوم اللي اختفت فيه شيرل. في الفيديو اللي الحين قاعد تشوفونه قدامكم راح نلاحظ ان المجرم فعلا كان مخطط انه يخطف شيرل من فتره، وكان يصورها ويراقب تحركاتها بحذر، الى ان جاء اليوم اللي اجتمعت فيه شيرل مع صديقها تيم. وبطريقه ما قدر يتسلل المجرم داخل الشقه، وتحديدا للغرفه اللي كانت موجوده فيها شيرل، وقدر انه يختبئ داخل خزانه الملابس، وظل فيها لمده طويله الى ان حس ان هذا الوقت المناسب. وقتها طلع من الخزانه وقضى على تيم، وبعدها خطف شيرل وخذاها لبيته اللي بدت فيها قصة شيرل المأساوية. القاتل سوى جريمته هذه كلها وصورها، وكانت اللقطات احترافية، صور كل شيء. شلون كانت احترافية؟ الاحترافية انها ما وضحت ملامحه ولا كشفت عن هويته. كذلك كان للمجرم حسب وصف الشرطة حس فني اجرامي، وكانت ملابسه اللي تظهر بالاشرطة وقناعه الغريب كل هالاشياء تشير بانه شخص مريض نفسيا. وهم بعد أظهرت أشرطة المجرم أن المجرم راح لوالدة شيرل بنفسه وسألها إذا تحتاجين مساعدة أو لا، وكان يسألها وبوجهه فيه ابتسامة غريبة. والدة شيرل هني حست بشعور غريب، وحست أن هالشخص له إيد بالموضوع، موضوع اختفاء بنتها، لكن ما قدرت تسوي ولا شيء، ونحش منها وهو يضحك. If there's anything I can do to help, please let me know. Thanks. Wait. Oh my God. Oh my God. نحش القاتل والخاطف وبدأ ينفذ خططه البشعة بشيرل، وفي مكان مظلم ومجهول ثبت المجرم كاميرته وربط شيرل بالحبال، وبدأ يقول لها بصوت عالي ان انا قتلت صديقك وكذلك قتلت عائلتك كلها، وبدأ يجبرها انها تقول كلمات غريبة مثل انت سيدي، انت كل ما تبقى لي، انا سعيدة لانك قتلت اهلي. كلمات غريبة. هذا ان دل يدل على انه شخص مريض نفسيا. لا اذا تبون صراحة ما في احد يسوي جرائم يكون عاقل ابدا. You tell me what happened. I killed your family.
ولما كانت شيرل ترفض انها تقول الكلام اللي قاعد يقولها قولي، كان يغرقها بالماء ويجبرها انها تكرر هالكلمات طول الوقت. ساعات متواصلة من التعذيب والإجبار إلى أن صارت شيرل تردد هالكلام بدون وعي، ومع الأيام صارت شيرل مستسلمة تماما لأي شيء يقوله المجرم. وهني جاب لها ملابس دمية وأجبرها أنها تلبسها، وطبعا ترديد كلمات معينة هو يطلبها منها، شيء غريب ما يسويه إلا شخص معتوه أو مريض نفسيا. وكل ما تعمقنا بالأشرطة نكتشف أشياء أكثر غرابة وبشاعة.